السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع طلاب الصف السابع في قصيدتي بين أحضان الطبيعة. شرحناها البارحة وقمنا بحل تدريباتها. اليوم سنقوم بإعرابها. سنبدأ بالإعراب إن شاء الله على بركة الله. نبدأ بالبيتين الأول والثاني. إذن بلادنا خميلة. بلادنا خميلة. ما إعراب بلادنا؟ اسم وجاء معرفة في بداية الجملة، إذن هو مبتدأ مرفوع. مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. الضمة الظاهرة. طبعا هنا نا وهو ضمير من ضمائر ناهيك اتصل بالاسم. المبتدأ اسم، ضمير ناهيك نا اتصل بالاسم، فكيف أعربه؟ ونا ونا ضمير متصل مبني في محل. دائما أردد وأقول ضمائر ناهيك عندما تتصل بالاسم تكون في محل جر بالإضافة. إذا ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. ضمائر ناهيك هي نا والهاء، هاء الغائب بلاده، ياء المتكلم بلادي، وكاف الخطاب بلادك. هذه الضمائر عندما تتصل بالاسم تكون في محل جر بالإضافة. بلادنا خميلة. خميلة هي الكلمة التي أتمت معنى الجملة، تم بها معنى المبتدأ، إذن هي الخبر. خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. ضاحكة بما وصفنا خميلة. لاحظوا ضاحكة مثل خميلة، كلاهما مؤنث، كلاهما نفس العلامة الإعرابية، كلاهما نكرة، كلاهما مفرد. إذن طابقت الصفة الموصوف فهي صفة مرفوعة وعلامة رفعها الضمة الظاهرة على آخرها. وجدول الواو حرف عطف. جدول اسم معطوف مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وسلسل. وسلسل أيضا اسم معطوف عندما نعتبر. وجدول ضاحكة. وجدول عندما نعتبر أن سلسل معطوفة على جدول. أيضا نقول الواو حرف عطف. سلسل اسم معطوف منغم صفة لسلسل. صفة لسلسل مرفوعة وعلامة رفعها الضمة الظاهرة على آخره. يشدو فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الواو للثقل. أين الفاعل؟ من الذي يشدو؟ أين الفاعل؟ مباشرة نبحث عن الفاعل. هنا أين الفاعل في الجملة؟ نبحث من الذي يشدو؟ السلسل. إذن السلسل هنا سلسل هي الفاعل. يجوز أن يفصل بين الفعل والفاعل فاصل، يجوز. إذا لديه مفعول فيه ظرف مكان منصوب. والهاء ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. الآن ننتقل إلى إعراب المقطع الثاني. فعندنا الخريف يمشي خطوه. قرنفل. إذن هنا الفاء استئنافية طبعا. عندنا عند مفعول فيه ظرف مكان منصوب. لديه عفوا لم أعرف سلسل. سلسل فاعل. يشدو لديه سلسل. سلسل فاعل مرفوع. فاعل لمن؟ ليشدو مرفوع. الآن فعندنا الخريف. عندنا الفاء استئنافية طبعا. عندنا مفعول
فيه ظرف مكان منصوب. لاحظوا اتصل بها ضمير ناهيك. هل تعتبر عند اسم؟ نعم، المفعول فيه دائما يكون اسم. إذن مفعول فيه ظرف مكان منصوب، ونا ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. عندما تتصل ضمائر ناهيك بالاسم تكون في محل جر بالإضافة. فعندنا الخريف مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. يمشي ما أعراب يمشي؟ يمشي فعل مضارع مرفوع. التقدير فعندنا الخريف خطوه قرنفل، هكذا الخريف خطوه قرنفل. إذن خطوه أيضا مبتدأ مرفوع، وقرنفل إذن خطوه مبتدأ مرفوع. هنا يجب أن أكمل إعراب الكلمة. والهاء ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. الآن بقيت عندي كلمة قرنفل. خطوه قرنفل، طبعا قرنفل هي خبر خطوه خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفجر طبعا الواو حسب ما قبلها. الفجر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. من ضفافنا، من حرف جر، ضفافنا اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. ونا هنا ضمير من ضمائر ناهيك اتصل بالاسم فهي في محل جر بالإضافة. ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. والفجر من ضفافنا الخضراء. إذن الخضراء صفة مجرورة وعلامة جرها الكسرة الظاهرة على آخره. لا ينتقل. لاحظوا هنا ليست لا ناهية، هذه لا نافية لأن الفعل بقي مرفوعا. الفعل المضارع عندما تكون لا ناهية تنهاك عن الشيء، يعني لا تلعب، لا تشاغب، هكذا. أما هنا لا ينتقل، لا نافية، هنا لم تنهى عن شيء بل نفت الفعل. ينتقل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. يحمل إبريق الصباح. يحمل فعل أيضا مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل أيضا ضمير مستتر تقديره هو. إبريقة، ماذا يحمل إبريقة؟ مفعول به. إذن إبريقة مفعول به منصوب والصباح مضاف إليه مجرور. فالحياة منهل. فالحياة الفاء استئنافية. الحياة مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. منهل خبر مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. يمتد فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. طبعا شاء فعل ماض مبني على الفتح الظاهر
فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، الضمة المقدرة. فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الألف للتعذر. هنا اسم إشارة يدل على المكان، اسم إشارة مبني على السكون في محل نصب. لماذا قلت في محل نصب؟ لأنه دل على المكان، دل على الظرف، في محل نصب على الظرفية، أو في محل نصب ظرف مكان، أو على الظرفية المكانية. هنا الصبا مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. لا نافية أيضا لا عمل لها. يرحل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره هو. وجملة لا يرحل جملة فعلية في محل رفع خبر للمبتدأ الصبا. نعم، ننتقل للمقطع الثالث. طيورنا حديقة الألوان كم تنقلوا. طيورنا مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. ونا هنا اتصلت بالاسم، هي ضمير متصل مبني في محل جر الإضافة. طيورنا حديقة خبر طيورنا مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. الألوان مضاف إليه مجرور. تنقلوا فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. فوق مفعول فيه ظرف مكان منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. الغصون مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. تارة مفعول فيه ظرف زمان منصوب. مقيلها مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وها ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. مقيلها طبعا، والخبر هو شبه جملة فوق الغصون متعلقة بخبر مقدم محذوف. والمنزل واو حرف عطف. المنزل اسم معطوف مرفوع. وتارة أيضا مفعول فيه ظرف زمان منصوب على الجريد على حرف جر. الجريد
اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. ترتقي فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على الياء للثقل، والفاعل ضمير مستتر تقديره هي. وتحجل أيضا فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والريح تنسج الظلال تارة وتجدل مجنونة عبر المدى. والريح الواو حسب ما قبلها. الريح مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وجملة تنسج جملة فعلية في محل رفع خبر. الريح تنسج إذن فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره هي. الظلال مفعول به منصوب تارة عربناها منذ قليل، مفعول فيه ظرف زمان. وتجدل الواو حرف عطف تجدل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره هي. الريح كيف تنسج الظلال مجنونة حال منصوبة وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة على آخرها. عبر مفعول فيه ظرف مكان منصوب طبعا. والمدى مضاف إليه يأتي بعد ظرف المكان، غالبا يأتي مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة على الألف للتعذر. زاجلة أيضا حال منصوبة وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة على آخرها. تهرول فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره هي. وللرعاة قصص وأغنيات ترسل، هنا الجمال عندنا مساكب لا تبخل. إذن وللرعاة الواو حسب ما قبلها. للرعاة اللام حرف جر. الرعاة
اسم مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. قصص مبتدأ مؤخر طبعا. وشبه الجملة للرعاة متعلقة بخبر مقدم محذوف. وأغنيات ترسل أيضا الواو، طبعا الواو عاطفة للجمل هنا. إذن أغنيات اسم معطوف، أغنيات اسم معطوف مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. ترسل فعل مضارع مبني للمجهول لأنه بضم أوله وفتح ما قبل آخره، مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. هنا اسم إشارة مبني في محل نصب مفعول فيه ظرف. هنا الجمال مبتدأ مؤخر طبعا. شبه الجملة هنا متعلق بالخبر. عندنا مفعول فيه ظرف مكان منصوب، ونا ضمير متصل مبني في محل جر بالإضافة. هنا الجمال عندنا مساكب، هنا الجمال مساكب. طبعا هنا طبعا الخبر هو مساكب وليس شبه الجملة. إذا مساكب خبر مرفوع، لا نافية لا عمل لها. تبخل فعل مضارع مرفوع، والفاعل ضمير مستتر تقديره هي. إذا وصلنا إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. شكرا للمتابعة.